تالتة ثانوي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنقدم لكم الوحدة التالتة. الوحدة التالتة بتتكلم عن الحيوانات، والنهارده قررنا ان احنا ندخل معاكم المزرعة. تعال نشوف هندخل مزرعة معاكم ازاي. تعال نشوف الوحدة التالتة. الوحدة التالتة بعنوان لو كلوب دي اكسبلوراتور، يعني شلة المستكشفين. مين هم المستكشفين؟ المستكشفين دول اللي بيستكشفوا طبيعة الحياة في المدينة وفي الريف، دول اللي هم المستكشفين. طيب يعني يروح يستكشف طبيعة الحياة في المدينة، في الريف، في البدو. فتعال نشوف ابرز الحاجات اللي ممكن تذاكر بيها الوحدة دي هتكون ازاي. تعالى يا احمد. لو قلت لك ان الوحده دي كانت عباره عن ديالوج، محادثه ما بين شخصين، فبيساله بيقول له تحب تعيش دون لا في في المدينه ولا على كامباني في الريف؟ يعني هو سؤال مهم جدا. السؤال ده بيجي في المقالي كل سنه، تحب تعيش في المدينه ولا في الريف وايه الاسباب؟ فاللي جاوب هنا قال له انا بحب اعيش على كامباني. يعني ايه كامباني؟ كامباني في الريف، لانه انا ماشي بالريف بشوف. تعال نشوف بيشوف ايه. فيلاج. فيلاج اللي هي ايه؟ الفيلاج القرى زي ما انتم شايفين كده. عندكم كمان شامب اللي هي الحقول. عندكم كمان بري اللي هي المراعي. وعندكم البوتاجي البستان. وعندكم الفيني حدائق زراعة العنب. وعندكم الفوغي الغابات. دي كده ابرز الاماكن اللي ممكن تقابلها او تشوفها وانت ماشي على كامباني، يعني في الريف. طيب بص بقى معايا، الدرس ده بيتكلم عن لزنمو الحيوانات، وده جزء بيبقى بالنسبه لك رخم وصعب، يعني وانت بتذاكره وبتحس ان الدنيا ممله. طب ايه الحل يا ميسيو عشان وانا بذاكره الدنيا ما تبقاش ممله؟ الحل اللي انا اقوله لك ده اللي هو ايه، وانت بتذاكر الجزء ده اعمل زي ما انا بقول. ما هعمل كده معاك، هربطه باي حاجه معينه تخليها في دماغك. فانت مطلوب منك تذاكر الحيوان بيعيش فين، والصغير اسمه ايه، والمؤنث اسمه ايه. فتعالى نخش المزرعه، واول حيوان هنخش معاه هو دايما انتوا شايفين كده الإطابل اللي هي الزريبه. طيب تعال نشوف الإطابل اللي هي الحظيره او الزريبه دي خاصه بمين. تعال نشوف التورو، يبقى المذكر التور، المؤنث لافاش، والصغير لوفو، والمكان إطابل. طيب اقول لك على كام حاجه كده عشان تربط بيها وانت بتذاكر. شايف كلمه فاش خدنا منها حرف الفي، وشايف تورو خدنا الثلاث حروف، فعملنا الفو اللي هو ايه؟ الفو العجل الصغير. طيب خلي بالك كمان المكان ده عشان ما تنساوش، بيجي في الامتحان والله دايما. الإطابل يعني في ترابيزه بيحطوا عليها الاكل زي ما انتم شايفين كده. الايطابل افتكرها بكلمه طبل ترابيزه، فايطابل افتكرها بكلمه طبل اللي هي خاصه بالفاش بالباء. طيب المكان التاني اللي دخلناه كان الاسطبل اسمه الايكوري. طيب هقول لك على حاجه تربط بيها ايكوري دي عشان ما تنساهاش. تعالى بص معايا، الشوفال اللي هو الحصان، يبقى حصان الشوفال. الحصان اتجوز مين؟ اتجوز جمانة. تعال نشوف جمو اللي هي جمو اللي هي مؤنث الفرس او انثى الحصان، فخلفوا لنا ولد اسمه بولا اللي هو لو بولون. يبقى تاني الحصان شيفال اتجوز جمانة وخلفوا بولا. طيب قول لي يا ميسيو على حاجه احفظ بيها الايكوري. الحصان اول ما بيطلع بيبقى عايز يجري، فاحنا عملنا له الايكوري علشان يجري فيه، يبقى الايكوري دي خاصه بالاسطبل. طيب بص معايا الحيوان اللي بعديه كلابيي جحر الارانب، ده خاص بالارانب. بص بقى احنا هنحفظ الجزء ده بالطريقه دي. عيله اللاب اللي هي عيله الارانب بتعيش في الكلاب. ايه اللي انا بقوله ده؟ تعال نشوف. عيله اللاب لو لابون الارنب، لا لوبين الارنبه، لا بورو الخرنق الصغير. يبقى دي اسمها عيله اللاب. لاب عيله اللاب. مالها عيله اللاب؟ بتعيش في الكلابيي اللي هي الكلابيي. يبقى عيله اللاب بتعيش في الكلاب. احفظها كده، عيله اللاب بتعيش في الكلاب، ده عشان ما تنساش. دخلنا عند البولايي، دخلنا في العشه، فلقينا عيله الايه؟ الكوك اللي هو الديك خلي في البول الفرخه، وجابوا لنا البوسون الكتكوت. لو عايز علامه مميزه في كلمه كتكوت، في 2 اس عشان بيصوصو، وفي 2 اس عشان بيصوصو. يبقى بوسون اللي هو الكتكوت في 2 اس علشان بيصوصو. بوسون اللي هو الكتكوت في 2 اس عشان بيصوصو، اوعى تنسى. دخلنا عند الباسكور البط. تعال نشوف عيله الكا. يبقى كده عندنا عيله الكا اللي هي بتاع البط. كانار ده المذكر، كان ده المؤنث، كانيتون ده الصغير. ده كده بالنسبه للباسكور اللي هي بتاعه البط. يبقى كده عيله الكا دي خاصه بالايه؟ بالبط.
دخلنا بقى البرجريه. تعال نشوف البرجريه. البرجريه اللي هي بتاعه الحظيره بتاعه الاغنام خلاص يا عم، بتاعه الاغنام والايه والماعز. الموتون الخروف. المؤنث البروبي. خلي بالك بقى ان كل مؤنث الحيوانات اخرهم او، ما عدا الجمو ما كانش اخره او، والبروبي برضو مش اخره او، مع ذلك مفرد مؤنث. وهيجيبوا لنا مين بقى؟ هيجيبوا لنا الانيون اللي هو الحمل الصغير ده. يبقى كده موتون بروبي وخلفوا الانيون وبيعيشوا في البرجريه. اللي بعدهم برضو نفس الفكره، البرجريه بس هنا الماعز. البوك، عارف البوك بتاعكم اللي هو بتاع البنات الصغير ده؟ البوك اللي هو الجدي او التيس بقى اللي هو البوك. اتجوز مين؟ اتجوز الشيفر اللي هي العنزه، وخلفوا لنا شيفرو الجدي الصغير. ولاحظ ان كل صغائر الحيوانات اخرها او، يعني لو كنت فاكر فو اللي هو العجل، وادي شيفرو. في معظم الحاجات اللي هي خاصه لابرو اللي هو الخرومك الارنب الصغير، بيبقى كلهم اخرهم او. طيب السؤال بقى المهم جدا بالنسبه لي هو، طبعا انت عندك سؤالين بيجوا على الجزء ده: اين يعيش الحيوان؟ ما هو صغير؟ ما هو مؤنث؟ فالجزء ده بيجي عليه الاسئله بالشكل ده. فتعال نشوف الجزء ده هيجي عليه الاسئله بنوعين. النوع الاول: ما هي الايتيليتي؟ وده سؤال مهم جدا، يعني ما هي فائده؟ واحد، كالي ليتيليتي بتاع الشيفال، يعني ما هي فائده الشيفال الحصان؟ الحصان قلنا دون هو المفروض ان هو ايدي بيساعد الفلاح في الفارم في المزرعه. الموتون الخروف. تعال نشوف الخروف بيدينا الفيوند خلاص، الفيوند اللحمه، وبيدينا كمان اللي هو الايه؟ اللبن، وبيدينا كمان اللين الصوف. يبقى كده الخروف بيدينا الفيوند اللحم، ولين الصوف، ولي اللبن، والفرماج الايه؟ الجبنه. دخلنا عند ايه؟ الفاش. تدينا الفيوند اللحوم، تدينا لولي اللبن، تدينا كوا الجلد، وبتدينا البرودوي ليتير كمان اللي هي خاصه بمنتجات الايه؟ المنتجات الالبان. ادي الشيفر اللي هي الايه؟ المعزه. النودون تدينا الفيوند اللحمه، وبتدينا الفرماج الجبنه، وبتدينا الايه؟ اللبن. الكنار البط. خلي بالك بقى ده سؤال مهم جدا، بيدينا الفيوند والبلوم والفوا جرا. البول الفرخه تدينا ايه؟ الفرخه. تعال نشوف الفيوند اللحوم، والاوف اللي هي البيض. البلوم ده اللي هو الريش. اللوبون الارنب بيدينا الفيوند، وخلي بالك كلمه شار برضو معناها لحم الارانب. ده كده بالنسبه للجزء الخاص الوحده الثالثه بتاع الحيوانات وبتاع المزرعه، وده جزء رخم بالنسبه لك في المذاكره. الاسئله عليه بقى بتيجي ازاي؟ ده اللي هنشوفه دلوقتي. تعال نشوف الجزء بتاع الاسئله بيجي ازاي على جزئيه الحيوانات واماكن المعيشه. احنا عندنا جزئين مهمين جدا خلي بالك منهم. اولا الجزء الاول هو خاص بتصريف فعل فيفر يعيش. تصريف فعل فيفر بيتصرف جو في، تو في، ال في، نو فيفون، فو فيفي، ال وال فيف. ده كده تصريف فعل يعيش. طيب بالنسبه لك بقى لما تيجي تصرف، تعال نشوف ليه كنار، فانت هتصرف مع ال وال في الجمع. ال وال في الجمع يعني الفعل اخره ايه؟ انتي، فالانتي يبقى الاجابه الثالثه. او لو الشيفال يبقى ال وال بس في المفرد، يبقى الاجابه الاخيره. 3 او تو ايم. هنا بقى عندي في الجمله فعلين، واحد مصرف يبقى الثاني في المصدر. فين المصدر؟ اهو. 4 بول يبقى اتصرف برضو مع ال وال في المفرد، يبقى الاجابه الاخيره. رقم 5 هتصرف مع الجو يبقى في بلس. رقم 6 شيفال الحصان يصرف مع ال وال في المفرد، يبقى الاجابه الاخيره. رقم 7 الليبون الارانب يبقى صرف مع ال وال بس فين؟ في الجمع، يبقى اونتي. اللي بعدها خوبي يصرف مع ال وال في المفرد، يبقى برضو الاخيره. طيب هنا احنا قلنا طبعا في جمله لوبون ال وال في الجمع اونتي، هنا ال وال في الجمع، فالاجابه هتبقى الثالثه هنا عشان ال وال بس فين؟ في الجمع. يبقى ده كده الجزء الخاص بالايه؟ بتصريف فعل فيف. تعال بقى نشوف الجزء الثاني. الجزء الثاني هو بيكون خاص بالسيتواسيون، بالمواقف. المواقف بتاع الدرس ده: اين يعيش الحصان؟ ما هو مؤنث الحصان؟ ما هو صغير الحصان؟ تعال نشوف. لو انا بتكلم عن سؤال السيتواسيون المواقف، فخلي بالك من الحاجات اللي انا هقولها دي. انت تسال صديقك عن لابيتون، مكان معيشه الفاش. فاكر واحنا بنشرح قلنا الفاش فيه ترابيزه كده في النص، فعشان كده كلمه تيبل
بالانجلش ترابيزه، هنا تاب، فهنا دون لو تاب، ايتاب للترابيزه. فوتر امي صديقك بيسالك عن لو بوتيت. بوتيت يعني صغير، البول صغير، البول اللي هي الايه؟ الفرخه. طيب لما تيجي تشوف هي صغير البول، فانا قلت لك ان فيها 2 اس عشان ايه؟ بيصوصو، فالاجابه هتبقى الاولى. تسال صديقك ايه هي البولون. فاكر الواد بولا؟ الواد بولا اللي هو البولون ده مؤنث الحصان. رقم 4 بتسال صديقك ايه هي الايكوري. الايكوري لما قلت لك بيجري فيه الحصان يطلع عشان يبقى عايز يجري، يبقى ده كده مكان معيشه برافو شوفال الحصان. اللي بعده 5 انت بتسال صديقك عن مؤنث الشيفال الحصان، هو هيقول ايه؟ طبعا سي مؤنث الشيفال الحصان، الحصان اتجوز جمانه وخلفه بولا، فهنا يبقى جمون. موقف رقم 6 بتسأل صديقك عن الفيمال مؤنث الفاش البقرة، مؤنث الشيفال الفاش البقرة، المذكر البقرة، فالإجابة هتبقى ترو. يبقى المؤنث الفاش لكن المذكر الترو، والصغير كان اسمه الفو اللي هو العجل الايه؟ الصغير. ده كده فيما يتعلق بالجزء الخاص بالحيوانات، والاسئله عليهم بتيجي ازاي والمواقف بتيجي ازاي. نحفظ تصريف فيرب فيفر يعيش كويس جدا. يبقى كده الدرس الاول في الوحده الثالثه يكون معانا كويس، واورفوار.